السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ درسنا هذا اليوم هو شلون تطير صفحات الفيسبوك، يعني تهكير صفحات فيسبوك بالموبايل. طريقة سهلة جدا. أول شي تختار الضحية، مثلا أنا اختاريت هسه هاي، ما شاء الله. المهم شلون تطيرها؟ أول شي تحولها إلى متصفح إلى كمبيوتر، طلب موقع الكمبيوتر، شوفها، دوس عليها، ما راح تحول. اكو اشخاص يعني تحول عندهم، بس هسه انا ما تحول عندي. تمسح هاي ال M، شوف ال M تمسحها، تكتب WWW مكانها، انطيها الذهاب. انتظر شوية لان الضعيف. يلا يلا خير بالنت، يلا، استغفر الله. يعني تحول كمبيوتر، اي هسه تحول مثل ما تشوفون هسه تحول. طبعا شي النت ضعيف عندي، جاي يتأخر عندي، انتظروا شوية انتو. خرب، انتظروا ثانية. ها مثل ما تشوفون تحول عندي أنا، بس شوي خليني أطلعها بالبحث، أنا بحثت عليها، هي ها هي باوها، دخلنا عليها صراحة. طبعا أنا بس راح أطيرها لكم وراح أنزلكم إن شاء الله رابط التطبيق مالتي مال صفحتي بالتعليقات مال اليوتيوب. طبعا هي الصفحة قديمة 2011، بس عادي مو صعب علي. شو تسوون؟ تدوسون على هاي، شوفوا هاي السهم، شوفوا الصغيرون، هاي السهم، شوفوا هذا، تدوسون عليه المساعدة، شوفوها، نعطيه المساعدة، المساعدة. بعد ما انطيت المساعدة إبلاغ عن مشكلة، ندوس عليها، شوفوها هاي، انطيه إبلاغ عن مشكلة هم مرة ثانية، راح لك ايش قائمة، راح لك ايش قائمة. أول شي تختار المنتج، المنتج تختار غير ذلك تعطيها. ماذا حدث؟ شنو حدث؟ شنو صاير؟ كتبت، احط لكم الكود انا ان شاء الله تلقونه. تجي خاص على الفيسبوك، انا اعطيك الكود والصورة. طبعا رجعت لكم، نحط الكود اللي راح تجون على الفيسبوك تاخذون الكود والصورة. هذا الكود تجي تنسخ رابط صفحتها، رابط صفحتها تنسخه. بعد ما نسخت رابط صفحتها تجي تحطه جوا آخر شي، تعطيه لصق، تختار الصورة، صورة رعب. أنا راح أعطيك كم صورة، تعالوا خاص أعطيكم صورة والكود على الفيسبوك، يعني دائما متواجد. حط الصورة وارجع لكم. رجعت لكم بعد ما حطيت الصورة، انطي ارسال. طيب الكود هاي كملتي، انطي ارسال. طبعا هذا اطول كود جاي تشوفونه الصح. المهم تخرج منها، تعطي ابلاغ. هسه تجي تبلغ على صفحتها، انطي ابلاغ. حساب زافت، اكيد الكل تعرف تبلغ. انطي متابعة، هذا حساب زائف، انطي متابعة، انطي تقديم على فيسبوك للمراجعة، انطي تم. تجي ترجع مرة الأخ، انطي إبلاغ، انطي استعادة أو إغلاق هذا الحساب. انطي إبلاغ. طبعا دخلت حساب مدرسة أنا بس دليلون. إغلاق هذا الحساب تم. راح مثل ما قلت لكم تلقون كود والصورة على الفيسبوك حسابي، انتم تعالوا انطيكم اياه. اوكي يلا باي.